وين ماخذتنا؟ بهالضيم والوضع، الناس تقول يا الله وخايفة من كورونا، وانت تمشين لخواتي، اروح لهم شوبة، اروح لهم قمر، كترتيني بيهن. وين الكورونا؟ امشي امشي امشي. وليش هاي الناس الخايفه من عندها؟ كلها كذي. مشينا، الله لا يعطيك. هاي شلونك؟ يا جابت ولي. دني دني دني، كورونا كورونا الثورية اللي جاتني هاي الزلق. جابي. لا لابسكم مامان. انا ادري. ولا كورونا. ما تخافين على روحك، يا كله كذي يا كله كذي. سمعتي؟ هاي الواد موتت. سمعت يا ام جبار، حتى خواتك هدرن، بس انت تستهزئين، يوم طلعني، يوم اريد مسواك، يوم اريد لبس، يلا سمع خواتك. ما سمع. تفهمين. كلها كذي. لا، ممكن. ماكو لا صح. هن لنا خواتك يا ام جبار. ويا ام شوبة وام قمر، ايش معلاتنا خواتي؟ هي هاي ام قمر كانها بالثنتين بالليل. تحكي على ام قمر، هاي بالليل الذب عسل عسل الذب. ويا انا خواتي جبت كان هدايا. يا كذب، ماكو ما كورونا، ما قمر، ما كذب كذب كذب. استريح استريح، تعال تعال تعال، هذاك هذاك، قعدي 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 قعدي، استريح استريح. اي ابو جبار، شلون الزواج؟ الزواج مثل كورونا، اول 14 يوم ما تحس بيه، والنوبه ال 14 تحس باختناق وضيق، بس ولشن انت على مود الهدايا كذبتن كورونا، اليوم انا على بليس بليس كان، على بليس بليس اليوم يا ابو ام جبار. شو قصدك؟ يلا عيد عيد عيد. شوبة ام شوبة ام شوبة ام قمر، هاي الصخرة ام قمر. شوبة ام قمر، هيا جاي شوفك. شو تشوفين جابك؟ انت ما تشوفين كورونا والواد متموت بالشوارع؟ ما تتابعين اخبار تلفزيون؟ والحلق مفتوح ويضحك. هو هذا شوش. يا بشوش. شو قصدي ام شوبة ام ليلى؟ قمر قمر، شو اسمه قمر.